مرحبا فيكن أحبائي، كيفكن؟ اشتقت لكم كتير. بتمنى تكونوا بخير وأفضل حال انتو عم بتشوفوا فيديو اليوم. وصفتنا لليوم إن شاء الله رح تكون الكيكة البرازيلية. مع الكيكة اليوم رح نعمل كريمة برازيلية خاصة للكيكة هاي. طبعا الكريمة أول تجربة إلي فيها، كتير حبيت نتيجتها وحبيت كتير إنكم تجربوها. تابعوا مع الفيديو للأخير ويلا تنشوف طريقة العمل. بداية هون رح أحضر لخليط الكيك. بدي 4 بيضات بحرارة الغرفة. بضيف عليهم ملعقة وسط من الفانيليا. هاي الفانيليا شغل ايدي انا عملتها. وكوب من السكر الحبيبات. رح اخلط هول المكونات مع بعضهم كتير منيح تيتغير لونه ويصير لونه مايل على بياض. طبعا فيكن تستعملوا المضرب الكهربائي او بريق الكوكتيل، استعملوا المتوفر عندكم. بحب دايما اعطي حلول للناس اللي ما بيمتلكوا هيدي الاجهزة الكهربائية. انا خفقتهم بالمضرب اليدوي لمدة 3 دقايق. شوفوا لونه كيف صار مايل على بياض. هلأ رح ضيف الزيت. رح حط نص كوب من الزيت النباتي. أي زيت نباتي متوفر عندكن ما في مشكلة. بضيف كمان كوب من الحليب السائل، بفضل الحليب يكون فاتر. وبحركن شوي صغيرة مع بعضهم تيمتزجوا كلهم مع بعضهم كتير منيح. إذا ما كان متوفر عندكن الحليب السائل حطوا حليب بودرة، ملعقتين طعام من الحليب البودرة مع كوب من المي الفاترة. هلأ هون بجد تاني بدي أحط المواد الجافة، وضروري انخلن، هالحركة جدا ضرورية. رح أحط أول شي الطحين أو دقيق القمح مثل ما بتسموه. بدي كوبين من الطحين. بحط عليهم كمان نصف كوب من الكاكاو المر الغير المحلى. نقوا نوعية الكاكاو تكون جيدة بتعطيكم طعم أطيب. بضيف عليهم البيكنج باودر. بدي 3 ملاعق صغار. رح أحط كمان رشة ملح. رشة الملح أساسية بكل وصفات الحلو، بتعطي توازن بالنكهات. وبنخلهم كلهم مع بعضهم، شايفين هالتكتلات اللي طلعت؟ مشان هيك ضروري ننخلهم، لأن صعب يدوبوا معنا بعدين إذا ما نخلناهم. هلأ بضيفهم على مرحلتين على الخليط السائل. بضيف أول قسم وبحركهم لحتى يدوب عندي الطحين مع الكاكاو تماما. بحركهم كتير منيح. طالما نحن نخلناهم فما رح ياخدوا معنا وقت أبدا ورح يدوبوا بكل سهولة. برجع بضيف القسم التاني. دايما بذكر انه الالتزام بطريقة التحضير بتجي بنفس اهمية الالتزام بالمكونات والمقادير. دايما طريقة التحضير لها دور اساسي بنجاح الوصفة. على بعد ما ضفت القسم التاني بحركهم كمان تيدوبوا عندي تماما. وبيطلع عندي بالنتيجة خليط سلس وناعم وخالي تماما من التكتلات. هلأ هون خليط الكيك صار جاهز عنا. شوفوا قوامه كيف مثل النوتيلا. منظره بشهي صراحة. دايما بنستعمل نفس الكوب بنفس الوصفة. استعملوا أي كوب عندكم بالمطبخ، ما في مشكلة، المهم تكملوا بنفس الكوب. هون أخذت عندي البايركس الكبير بدون ما أدهنه بأي شيء. ما في داعي تدهنوا أبدا، ولا تحطوا ولا ورقة زبدة ولا شيء، لأن هالكيكة مختلفة عن بقية الكيكات اللي بنعملها. هيدي الكيكة نحن رح نسقيها بالحليب والكاكاو بعد ما تستوي، فما في داعي لدهن الصينية. بعد ما سكبت كل الخليط بالبايركس بدخله على الفرن. الفرن بده يكون محمى مسبقا، درجة الحرارة 180، والفرن شاعل فقط من تحت. أخذت مني تقريبا 25 دقيقة بالفرن مع المراقبة المستمرة. وأكيد دايما بقول من فرن لفرن بيفرق، يمكن ياخد معكم شوي وقت أكتر شوي أقل، انتو خلوا عينكن عليه. وطبعا فيكم تستعملوا أي صينية متوفرة عندكم، مش ضروري بايركس، إن كانت الصينية مستديرة أو مستطيل ما بتفرق. هلأ الكيكة تبعنا صارت جاهزة، طلعتها من الفرن وريحتها كتير طيبة، ريحة الكاكاو غير شكل. رح أعمل فيها ثقوب هي وسخنة باستعمال العود الخشبي. ومنجهز لها التشريبة اللي هو عبارة عن كوب من الحليب الساخن، مش فاتر ولا دافي، حليب ساخن لازم يكون عم يغلي. بحط له ملعقتين من الكاكاو، كاكاو مر، وملعقة ونصف من السكر. بحركهم مع بعضهم تيدوب الكاكاو والسكر كتير منيح. وبسقي فيها الكيك. عملية السقي هاي بتعطي هشاشة وطراوة للكيك مش معقولة. هلأ لبين ما الكيكة بردت عنا شوي رح أعمل الكريمة. هالكريمة كتير طيبة، بنصحكن جربوها.
بدي علبة وزنها 250 جرام من الحليب المكثف. أنا هيدا عملته عقيدي، يلي حابب يعمله رح أحط لكم الرابط تبعه فوق بأعلى الشاشة. طريقته سهلة ومضمونة وبتضاين أكتر من 5 شهور بالبراد، ما بتخرب. بفرغ كل الكمية من القطرميز ورح أضيف عليها علبة قشطة وزنها 170 جرام. استعملوا أي نوع قشطة ما بتفرق، المهم تكون القشطة طيبة وبتعجبكم. رح أضيف عليها، هلا فرغت أنا كل كمية القشطة من قلب العلبة، وبضيف عليهم كمان ملعقتين طعام من النشا أو الكورن فلاور أو الميزينة مثل ما بتسموها، وكمان ملعقتين طعام من الطحين أو دقيق القمح، وبحركهم على البارد مع بعضهم كتير منيح تيمتزجوا كل المكونات مع بعضها بهذا الشكل قبل ما نحطهم على النار. شايفين كيف صار قوامه عنا؟ بيمتزجوا مع بعضهم بكل سهولة، ما تعتلوا هام. هلأ صاروا جاهزين تحطهم على النار. هون بدي احكي ملاحظة جدا مهمة، انه النار بدي يكون عندي جدا خفيف. اذا قويتوا النار رح يحترق معكم بسرعة، لان الحليب المكثف دغري بيحترق على النار العالية. فاعملوا جهدكم النار تحت تكون شمعة. بتم عم حرك فيهم لمدة 5 دقايق، ما تبعدوا عنهم ابدا، بده يضل ايدكم فيه وعم بتحركوا. بعد ما يكون قطع 5 دقايق صار وقت ان نضيف الحليب السائل البارد. بدي ضيف له كوبين من الحليب السائل وبحرك. برجع بقول ما في مشكلة، ليلي ما عنده حليب سائل فيكن تضيفوا حليب بودرة. كل كوب مي بارد حطوا له ملعقتين طعام من الحليب البودرة. هلأ بضيف الكوب التاني وكمان بحرك. بدي ضل عم حرك فيهن، ما بشيل ايدي ابدا عنهم ما يعمل عنا هيدي التكتلات. عندي هون دفع من الشوكولا وزنه 250 جرام. استعملوا اي نوع شوكولا عندكم اياه، ما بتفرق ابدا. انا عندي هيدا شوكولا نوار، يعني شوكولا اسود. في ناس كمان بتقله الدارك شوكولات، طبعا صناعة لبنانية، ما تعتلوا هم للناس اللي دايما بتسأل. هلا بعد ما تقل الخليط عنا مثل ما شايفين، صار جاهز اني اضيف عليه الشوكولا. طبعا اول ما بيتقل الخليط بهالشكل بتركه دقيقة وبطفي النار. هلا النار طافي صار تحته، بنفتح دف الشوكولا وبنحطه فوق الخليط. فيكن تستعملوا اي نوع انتو بتحبوا، المهم يكون الوزن 250 جرام وتكون طعمته طيبة وبتعجبكم. انا ما بقطعه، بحطه مثل ما هو، لانه هيك على الحرارة رح يدوب، ورح يدوب بسرعة كمان، ما تعتلوها، ما رح ياخد وقت. اتركوه بس مدة دقيقة واحدة، بترجعوا بتلاقوه دايب على الاخر. بخلطن مع بعضهم منيح. شايفين كيف اللون عم يصير عندي اغمق؟ بنصحكم نقوا نوعية الشوكولاتة طيبة، لانه رح تأثر كتير على نكهة الكريمة. مثل ما شفتوا طريقتها سهلة بمكونات متوفرة وما بتاخد وقت. وفيكن تستعملوا هيدي الكريمة لتغطية أي كيك كمان، بيمشي الحال. وفيكن كمان تحشوها بطبقات الكيك. إذا كنتوا عاملين كيك محشي بتطلع كمان كتير طيبة. هلا الكريمة صارت جاهزة عنا، والكيك شرب كل كمية الكاكاو مع الحليب، صار جاهز تنسكب عليه الكريمة. بدي أذكر هون ملاحظة إنه مش ضروري تسكبوا الكريمة على الكيك هي وسخنة، حتى لو بردت عادي. يعني فيكن انتو تجهزوا الكريمة مسبقا بعدين تجهزوا الكيك كمان بيصير. رح اسكب الكريمة على الكيك، بسكب كل الكمية. على فكرة هون حابة اقول شغلة، انه مش ضروري تضيفوا الشوكولا السوداء على الكريمة، فيكن تضيفوا شوكولا بيضاء. وفيكن كمان اذا ما بدكن تضيفوا الشوكولا تضيفوا الاوريو، بسكويت الاوريو تكسروه وتضيفوه على الكريمة، كتير بيلبقلوا وبيعطيه طعمة مميزة. هلا بعد ما سكبنا كل الكمية الكريمة على الكيك، بمدهم بشكل متساوي تياخد شكل الصينية اللي عندي اياها، وبتصير جاهزة حتى نزينها. عطول التزيين حسب الرغبة، زينوا بالمتوفر عندكم. أنا أخذت عندي دفة من الشوكولا، شوكولا جالاكسي، وبرشتها بمبرشة البطاطا. قطعة شوكولا وحدة كفتني لكل هيدي الصينية. هلا أنا كان فيني اكتفي هيك، بس ثاقبت كان عندي سبرينجلز، على شوكولا كمان، حبيت رش منهم شوي صغيرة على وش الكريمة. فيكن انتو تزينوا بالكاكاو البودرة كمان، رح يطلع شكله جدا مشهي.
وفيكن ما تزينوا أبدا، فالخيارات متاحة قدامكن، انتوا اعملوا باللي متوفر. رح أقطعها مباشرة. الحلو بهالكيك إنه مش ضروري اتركها بالبراد تبرد لمدة 3 ل4 ساعات أو قبل بليلة، فيكن تعملوها وتقطعوها وتقدموها مباشرة. إذا كنتوا تعملوا مثلي وتقدموها مباشرة رح يكون منظرها كتير حلو، رح تنزل الكريمة مثل الشلال على قطعة الكيك، حتحبوها بوعدكن. وإذا حبيتوا تتركوها بالبراد رح تتماسك معكن، طبقة الكريمة رح تتماسك أكتر على كل قطعة كيك. مثل ما ملاحظين هيدي المقادير عملت عندي اسم الله كمية وفيرة، يعني أنا عملتها بالبايركس الكبير وطلع عندي تقريبا 12 قطعة. ما شاء الله وصفة لذيذة وبتتحضر عنا بسرعة، فيكن تحضروها لضيوفكن ولعيالكن، وفيكن كمان تعملوها بالمناسبات، كونوا متأكدين الكل رح يحبها. عم فرجيكن القطعة عن قريب، شايفين كيف الصوص دايب عليها، والكيك من تحت هشة ومسقية وغنية بنكهة الكاكاو والشوكولا. جربوها واكتبوا لي رأيكم تحت بالكومنتات، بحب كتير اقرأ آرائكم، ما بتتخيلوا قد ايه بكون مبسوطة وسعيدة لما بقرأ كومنت حدا بيكتب لي يا ليلى جربت وصفتك ونجحت عندي من أول مرة. هون حبايبي يعني أنا رح دوقها قدامكم. يعني أكتر لحظة أنا بحبها بكل الفيديو لما بتكون الوصفة جهزت وصار وقت إنه ندوق. شوفوا منظرها يا ماما، عن جد شي رائع، فعلا كانت نكهتها أكتر من رائعة. جربوها واكتبوا لي رأيكم. هون حبايب قلبي بينتهي الفيديو تبعي لليوم، بتمنى من كل قلبي تكونوا استفدتوا وتكونوا استمتعتوا بهذا الفيديو. أهم شي تكونوا عم تستفيدوا وعم تاخدوا أفكار وعم بتطبقوها وعم بتلاقوا نتيجة بترضيكم، أنا هذا الشي حيكفيني. آخر شي بقلكن إياه إني بحبكن كتير، ومنلتقى بفيديو جاي بإذن الله. باي.